السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفنا في تدبرنا في سورة القلم عند النهايات في ذلك الحوار الذي جاءت به السورة العظيمة. والله عز وجل جل شأنه يخاطب عباده المعاندين المكابرين في هذا الدين العظيم وهذه الرسالة الكريمة، مستنكرا عليهم ما يفعلونه وما يصدرونه من أحكام لا تليق بعقل الإنسان المتفكر المتدبر. ووقفنا فيما وقفنا: أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. والقرآن حين يقف عند تلك المواضع إنما يبين ويلفت الأنظار والأبصار والعقول إلى الفارق الشاسع بين حكم البشر حين يتخبطون بعيدا عن القرآن وبين حكم الله سبحانه وتعالى، حتى يصل بهم الأمر أنهم يجعلون من أسلم قياد حياته وأخضع كل الجزئيات في حياته لأمر الله سبحانه وتعالى كالمجرم المكابر المعاند الذي ضرب بعرض الحائط كل أوامر الله سبحانه وتعالى وتشريعاته. ثم بعد ذلك يحذر القرآن بأسلوب عظيم امتازت به وتميزت به كل السور المكية. السور المكية لها صوت ولها خطاب، هذا الخطاب يجعل الكلمات تنفذ إلى القلب والعقل ويحرك الفطرة كذلك، لأن بطبيعة الحال المخاطب بهذه السور العظيمة والقرآن كله خطاب لكل البشرية، ولكن المخاطب وصل إلى مرحلة اختلت فيها عنده كل الموازين، فهو يحتاج إلى هذا الخطاب الذي فيه قرع. ولذلك السور المكية كلها فيها هذا الصوت القوي الشديد، وفيها ذلك الخطاب الاستنكاري الذي يحرك القلوب والعقول والوجدان. ولذلك آخر ما وصلنا ووقفنا عنده قول الله عز وجل: سلهم أيهم بذلك زعيم. أنتم حين تجعلون وتصدرون هذه الأحكام الجائرة وتجعلون المسلم كالمجرم، من منكم مستعد أن يتكفل بهذا الحكم؟ لأن من يشايع هذا الحكم في الدنيا كثيرون، يجعلون الحق باطلا والباطل حقا، والليل نهارا والنهار ليلا. ولكن القرآن هنا يأتي بهذا الموقف موبخا هؤلاء: سلهم أيهم بذلك زعيم. والقرآن حين يجعل النبي عليه الصلاة والسلام في وسط الخطاب يبين رسالة أخرى، أن هذا القرآن العظيم خطاب مباشر ورسالة مباشرة من الخالق للخلق، وأن هذا النبي الكريم الذي أمسكتم بتلابيب رسالته هو ليس له إلا البلاغ، مذكرا هذه القضية في أكثر من موضع في سورة القلم. ثم بعد ذلك تحداهم القرآن، قال: أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. والقرآن حين يأتي بقضية الشركاء هنا ليبين ويذكر الإنسان ويوبخ ويقرع هؤلاء أن ما ادعمتموه من شركاء في الحياة الدنيا لله سبحانه وتعالى في الحكم، سواء كان من الحجارة والأصنام لأنهم أشركوا بالله من الأحجار والأصنام، أو من البشر لأن الإنسان قد يشرك بالله سبحانه وتعالى حين لا يجعل. ولذلك جاء الخطاب: أفنجعل المسلمين كالمجرمين. هو إذا ما دان في حياته وسلوكياته لتشريعات الله وأوامره سيدين لمن؟ إذن في شركة في القضية، في شراكة
في شركاء، فالقرآن يذكرهم: أم لهم شركاء؟ إذا عندكم شركاء ائتوا بهم إن كنتم صادقين، حتى يفند كل الآراء ويسقط كل الأوراق الواهية التي تمسك بها هؤلاء، لعلهم يرجعون إلى تلك الفطرة السليمة التي لا يمكن إلا أن تتخذ مجال الإيمان ميدانا لها في الحياة. ثم تنتقل السورة مباشرة إلى يوم القيامة. والقرآن كثير من الآيات في السور المكية وكذا المدنية، ولكن في المكية كذلك غالب على خطابه أنه يأتي بالكلام عن الدنيا في آيات معدودة، هذا ليبين من جملة ما يبين أن الدنيا وإن طالت فهي قصيرة محدودة، وأن الإنسان في هذه الرحلة القصيرة المحدودة على الأرض كل ميسر لما خلق له. قل كل يعمل على شاكلته، اعمل ما شئت، لأن الله أعطاك تلك المساحة للاختيار. تريد أن تكون مسلما؟ تريد أن تعيش حياة فوضوية لا تشريع فيها ولا حكم فيها ولا حلال ولا حرام، وتأخذ الدنيا عرضا وطولا هكذا بأهوائك وشهواتك؟ أنت حر، لأن الله أعطاك تلك المساحة للاختيار، ولكن عليك دوما وأبدا أن تستحضر حقيقة أن هذه الحرية أنت مساءل عنها. وهنا جاء الكلام عن الحساب، وفي أعظم آية قال: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. أنت ذهبت طولا يمينا شمالا عرضا هنا هناك ظلما عدوانا، فعلت ما فعلت، لا يمكن أن تتغيب عن يوم ستحضر له، لابد. قال: يوم يكشف عن ساق. وكما جاء في الحديث الصحيح أن يوم القيامة يكشف الله عز وجل بما يليق بجلاله بلا تشبيه ولا تمثيل عن ساقه الكريمة، وهو ليس كمثله شيء، ويدعون إلى السجود ليسجدوا بين يديه، لأنه تسقط كل المحاكم ويتساقط كل ما على الأرض، الحكم لله. فللدلالة على عظمة الموقف حتى يضعهم في الصورة: أنت فعلت ما فعلت، أين ستذهب؟ بعيدا عن محكمة الله سبحانه وتعالى، بعيدا عن محاكمته؟ لا، افعل ما شئت، ولكن استحضر ذلك اليوم، يوم ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. ولذلك جاء وورد في الحديث الصحيح أن الناس في ذلك الموقف العصيب حين يدعون إلى السجود سيسجدون على شاكلة ما سجدوا في الدنيا. ولماذا السجود؟ تكريما وتعظيما لأمر السجود العظيم الذي جاء ذكره خاصة في هذه السورة، وسورة مكية، ولأن السجود فيه قمة الخضوع لأمر الله سبحانه وتعالى. ذاك لما جاء في الحديث قال: من كان يسجد، بمعنى الحديث، من كان يسجد خضوعا وإخلاصا لله سبحانه وتعالى سيسجد كما يسجد، مثل ما سجد في الدنيا، يبعث على ما مات عليه ويموت على ما عاش عليه. لا يمكن الإنسان أن يعيش حياته على شيء ثم يموت فجأة على شيء آخر، ولا يمكن أنه يموت على شيء ويبعث على شيء آخر، لأن الحكم عدل والسنن ماضية والقوانين واضحة، وكل شيء أوضحه الله في كتابه لعباده المؤمنين. أما من كان يسجد رياء أو غيره فهذا يصبح ظهره طبقا، يعني مطبق هكذا، لا يستطيع أن يفعل حركة السجود. حركة السجود يحتاج إلى حتى من الناحية الجسدية انحناء، فكأن العضلات والعظام وكل ما في الجسد يتصلب، فلا يستطيع أن يقوم بتلك الحركة. لأجل أي شيء؟ هي كلها جند من جنود الله سبحانه وتعالى. ما الذي حبسها؟
ما كانت تحبس في الدنيا في عندك اختيار. وتدبروا في الكلمة، قال في الآخرة عن يوم القيامة، قال فلا يستطيعون. هم يريدون ولكنهم لا يستطيعون. قال خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. إذن لماذا لم يستطيعوا في الآخرة أن يسجدوا بين يدي العلي القدير؟ كانوا يدعون في الدنيا إلى السجود وهم سالمون فلا يسجدون. والسجود هنا صحيح هي الحركة المعروفة في الصلاة اللي تعني أن يضع الإنسان جبهته على الأرض خضوعا وتذللا وانكسارا بين يدي الله سبحانه، ولكن كل سياق الآيات التي قبلها والتي بعدها تجعل من السجود أعظم عبادة، بمعنى أنها تحرك الإنسان ذلك الخضوع. الإنسان أشرف وأعظم ما في وجهه وكل وجسده هو تلك الجبهة، فهو حين ينكب على الأرض ويضع تلك الجبهة على الأرض هذا له دلالات، له معاني عظيمة. ولذلك أي بني آدم في الدنيا من المسلمين من يشهد أن لا إله إلا الله لو يفعل ما يفعل، صعب جدا أنك تجد أحدا يسجد لغير الله. السجود اللي هو هذا الشكل الحركة أمر صعب جدا إن لم يكن مستحيل. ولكن القرآن لا يكتفي بأن تكون تلك الحركات بدون معنى فقط شكل، لا، السجود يذكرنا بشيء. أنا ما وضعت جبهتي ولا انحنيت لأحد إلا لمن يخلق وخلقني، فكيف في الدنيا أنحني في قراراتي وآرائي وأحكامي وأوامر اللي بعيش فيها لغير الله سبحانه وتعالى؟ السجود يحمل أعظم المعاني. السجود مو حركة، السجود ليس مجرد حركة فيها من الجسد حركة الجسد، ولكنها مفعمة بالإيمان، مذكرة ودافعة للإنسان لا تنحني لغير الله سبحانه وتعالى ولا تخضع لغير الله عز وجل، لأن هذا ما يليق بكرامتك الإنسانية. هذا السجود وهذا الخضوع بين يدي الله سبحانه والانكسار بين يديه يفعل في الإنسان فعلا عجيبا. قد يدوم لحظات من السجود، ممكن يدوم لحظات، ولكنها أعظم لحظات المناجاة، تحرر الإنسان من الخضوع لأي أحد، تذكر بالعهد الذي بينه وبين الله سبحانه وتعالى. أنت كم حريص على جبهتك ألا تحنيها إلا لله. احرص على قلبك وعقلك وحياتك وسلوكك ألا يخضع وينحني إلا لأمر الله عز وجل. في ترابط بين المسلم المنقاد لأمر الله وبين السجود. السجود بيحرك بيجدد معاني الإيمان، ولذلك أقرب ما يكون العبد لربه وهو ساجد، لأنه يتذكر مقام العبودية والخضوع بين يدي الله سبحانه وتعالى. وأنت إذا خضعت بين يدي الله سبحانه وتعالى وأدركت هذه المعاني وتحرك القلب بالمحبة والانكسار والتذلل بين يديه عز وجل، استحضرت مع ما استحضرت أنك ستقف ذلك وهذا الموقف يوم القيامة. كلما سجدت تذكر أنك ستدعى إلى السجود يوم القيامة بين يديه سبحانه. فكيف ستسجد؟ ستسجد على شاكلة ما تسجد في الدنيا، فأحسن السجود في الدنيا ليكون سجودك بين يديه يوم القيامة علامة ودلالة على خضوعك له سبحانه وتعالى. حسن سجودك بين يديه، ولا تجعل السجود مجرد حركة جوفاء، لأن هي حركة
مليئة بالإيمان والخضوع بين يدي الله سبحانه. كل ما فيك عليه أن يسجد لله سبحانه وتعالى، ليس فقط الجبهة اللي هي أشرف ما في الوجه وأشرف ما في الإنسان. اسجد وأنت تباشر أعمالك في حياتك، اسجد لله سبحانه وتعالى في سكناتك، في أقوالك، في أفعالك، لأنك مدرك تماما أن لا أحد يمتلك زمام الأمور في حياتك إلا الله سبحانه وتعالى الذي له تسجد وتركع. والسجود مدرسة. لو تتبعنا مواضع التي ذكر فيها السجود في القرآن ودلالات هذه المواضع لأدركنا أننا في محراب السجود نعيش في مدرسة حقيقية تربي الساجدين الراكعين العابدين على أن يجعلوا الكون كله والواقع الحياتي محرابا يسجدون فيه، ليس فقط بالحركات وإنما بالأفعال والتصرفات. ثم إن القرآن العظيم في ذلك الموضع أعطانا صورة كعادة القرآن مفعمة بالحركة وكأني أرى المنظر أمام عيني. هؤلاء القوم اللي هم قريش، القرآن يحدثنا في سورة القلم المكية عن قريش حين كانت في عنفوان قوتها وتجبرها وتكبرها، والقرآن يأتي فيقول خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. لماذا القرآن يعطيني هذا الوصف، هذا الوصف الحسي؟ ولماذا اختار هذه الكلمات؟ قال خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. الأبصار التي في الوجه، التي في الرأس، التي لم تشتغل في الحياة لأجل أن تصل إلى تلك الحقيقة العظيمة وتقلب النظر في آيات الكون المبثوثة حولها وفي آيات القرآن، وعمرها ما خشعت. الأبصار المفروض تخشع وين؟ أين تخشع؟ تخشع في الدنيا، تخشع لعظمة الله حين ترى آياته المبثوثة في الكون، تخشع لما تنظر في آيات القرآن فتسقط وتتساقط الدموع. هذا الخشوع اللي القرآن يثني عليه والقرآن يمتدحه ويعلي من شأنه، ولكن هؤلاء القوم ما خشعت أبصارهم ولا قلوبهم في الدنيا، فكان الجزاء في الآخرة أن جعل الله المذل لهم. قال خاشعة أبصارهم من هول يوم القيامة. ليس هذا فقط، قال ترهقهم ذلة. والكلمات في القرآن العظيم بعناية، كل كلمة في موضعها. الرهق التعب أو القرب من الشيء الشديد اللي يستوجب أنه قد وصل حده. هذه الأبصار أصبحت في حالة من الذهول والتعب والمذلة، إنها وصلت حدها بعد. ولذلك قال القرآن خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. لماذا جاء بالذلة؟ في الدنيا كانوا هم أعزة على المؤمنين، ساموا المؤمنين أشد أنواع العذاب، تكبروا، تجبروا، طغوا، ظلموا، ما تركوا شيئا إلا فعلوا. وهذا حال كل المكذبين برسالة القرآن عبر التاريخ. لا يمكن أبدا أن يترك المؤمن، وكل الأنبياء عانوا من هذه المعاناة، هم وأقوامهم عانوا من هذه المعاناة. أهل الباطل لا يمكن أن يتركوا أهل الحق في حالهم، ولا يمكن أن يكتفوا فقط بأنهم لا يتبعون الحق ويتركوهم في حالهم. يعني قريش كان ممكن جدا أنها لا تؤمن برسالة القرآن، ولكنها تترك النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأتبعه في حالهم. ما فعلوا هذا، حاصروهم، ضايقوهم في أقواتهم، في أرزاقهم، في معيشتهم، ضيقوا عليهم الخناق.
حاولوا إذلالهم بكل شتى الأشكال والأنواع، الإذلال والعذاب الجسدي والمعنوي والنفسي، فكان الجزاء من جنس العمل يوم القيامة. فعلتم هكذا بالمؤمنين وانتهت الدنيا. ولماذا القرآن لم يأتي بجزائهم هنا في الدنيا؟ ليبين حقيقة أن الظالم ليس بالضرورة أنك ترى مصرعه أو نهايته في الدنيا أبدا، ممكن يعيش حياته بالطول وبالعرض وأنت لا ترى فيه بأسا، ولكنه أين سيذهب من محكمة الآخرة؟ الدنيا ليست دار جزاء، الدنيا ليس فيها فصل الخطاب، لا. ولذلك القرآن أخر كل هذا إلى يوم القيامة. قال خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، تلك الأبصار التي لم تغني عن أصحابها شيئا، لهم عيون ولهم أعين لا يبصرون بها، لم ترهم الحق حقا، لم تقودهم إلى الحق، لم تقودهم إلى الصواب، لم تسر بهم نحو طريق الله سبحانه وتعالى، فكانت في الآخرة خاشعة، شيء جديد عليها كل اللي تشوفه أمامها يوم القيامة. أما المؤمن صحيح موقف يوم القيامة مهول، ولكن كل العلامات والأسئلة والمواقف يعرفها قبل أن يموت، يقرأها في القرآن، أليس كذلك؟ ما في شيء جديد، الفيلم كامل معروض أمامه قبل يوم القيامة. فما سيراه إنما هو تصديقا لما قرأه وسمعه وصدق به وآمن به وعاش عليه، ويوم القيامة يراه عيانا. قال وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. اسجد قبل أن لا تسجد، اركع قبل أن لا تتمكن من أن تركع بين يدي، تم صلي، قف، واصل قبل أن لا تتمكن من هذا كله. ونحن في حياتنا الدنيا لنا أمثلة في هذا كله. الإنسان تمر عليه مرات في حياته يصاب بأمراض أو بعاهات أو مشاكل تمنعه من السجود، ممكن تمنعه من الصلاة، تمنعه من حركات الصلاة. إذن أما أنك الآن أنت في هذه الفرصة اللي نحن فيها، صحة في بدن، عافية في جسد، أمان، قوة، ما الذي يمنعك من الصلاة والعبادة والصلاح والقيام بما ينبغي أن تقوم به؟ ثم انتقلت بعد ذلك الآيات العظيمة إلى سياق التهديد والوعيد، وكأن السورة العظيمة تدافع بكل آياتها وحروفها عن هذا النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، تشريفا له ورفعا لمكانته عليه الصلاة والسلام. قال فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. وتدبروا لما الرب العزة سبحانه وتعالى يخاطب نبيه الكريم فيقول فذرني، خليني، اتركني، المسألة بيني وبين هؤلاء، لأن العذاب لا يأتي به النبي صلى الله عليه وآله وسلم. لما كذبت قريش وغير قريش بهذا القرآن العظيم الذي أطلق عليه القرآن هنا في السورة بهذا الحديث، المعركة ما أصبحت بينهم وبين نبينا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم، لا، قال فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. والآية وعيد ليس فقط لأهل قريش الذين كذبوا بالقرآن، لكل من يكذب بهذا الحديث، كل من كذب بالقرآن بأي شكل من أشكال التكذيب. معركتك إنما هي بينك وبين الله سبحانه وتعالى، فاستعد. شوف انت إلك نفس أن تقف أمام من خلقك. طيب لماذا المعركة صارت بينهم وبين الله سبحانه وتعالى؟ الكلام كلامه، كلام ليس كلام نبينا عليه الصلاة والسلام، ولا كلام البشر، ولا كلام أي أحد. هذا الخطاب خطابه،
هذا القرآن قرآن، هذا كلامه. ولك أن تتخيل نحن كل أشكال التكذيب حتى اليوم، لأن أنت شكل من أشكال التكذيب والهجر للقرآن إنك تقرأ وتحفظ، لا بأس في المساجد وفي حلقات التحفيظ، ولا تحفظه في واقع ولا في عمل ولا في قضاء ولا في حكم ولا في مؤسسات ولا في اقتصاد ولا في إعلام، وتدعي أنك تحفظ القرآن. اسمع هذه الكلمة: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. لكل بشر، فردا، مجتمعا، دولة، أي شيء، المعركة مع القرآن معركة ليست فقط خاسرة، مؤلمة، نهايتها مؤلمة. فإياك أن تحادد الله في كلامه، إياك أن تحارب هذا القرآن. هاي إشكالية خطيرة اليوم في حياتنا، كثير من الناس لا ينتبهون إليها. لما تقول له القرآن وأحكام القرآن يقول لك قبل قرون يعني ما يصير، الدنيا تطورت تغيرت. إياك، لأنك تحسبها هينة وهي عند الله عظيمة. بالدليل هذه الآية: فذرني، ليست بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم وبين قريش، وإنما بين الخالق الذي أنزل هذا الحديث. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، ماذا ستفعل بهم يا رب؟ قال سنة ماضية في الخلق، ليس فقط في من يكذب من قريش، كل الأمم. قال سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. سنتان من السنن ماضية في كل من يحارب ويحادد هذا القرآن العظيم. أولا الاستدراج، والاستدراج من الكلمة اللفظة في اللغة العربية من درج، والدرج تصعد عليه أو تنزل درجة درجة. فحين يقول رب العزة سبحانه وتعالى سنستدرجهم، يعني نمهلهم في العقوبة فلا نأتي بها فجأة، وإنما نأخذهم بها درجة درجة. ومن الذي يمهل في العقوبة ولا ينزل العقوبة بشكل واضح ومباشر؟ القادر، القوي، العزيز. لكن الإنسان الضعيف يتعجل، تراه يتعجل بالعقوبة، لكن الله سبحانه وتعالى له المثل الأعلى، كل شيء بقبضته سبحانه، فلا يتعجل ولا يعجل في العقوبة. سنستدرجهم، والسين طلب، يعني على أقل من المهل. وأكد هذه السنة في الماضية في التعامل مع الظالمين، قال وأملي لهم. والإملاء الفترة الطويلة من الزمن، من الملاوة، كلمة ملاوة، فترة طويلة من الزمن. وأملي لهم، قانون من القوانين الذي يحكم نهايات الظالمين، استدراج وإملاء. فلا تتوقع أبدا، لأن احنا عايشين الآن في أزمة، إنه لما نرى الظالمين عايشين وعايثين في الأرض فسادا، وكلما زادوا ظلما وفسادا زادهم الله مالا وقوة وصحة وفتح عليهم. والقرآن قال في آيات أخرى فتحنا عليهم أبواب كل شيء. هذا من هذه السنة، استدراج وإملاء. وليس فقط هذا، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون، يعني يجي على المكان اللي هو لم يعمل له حساب، ويظن هذا الظالم الذي يحادد الله في آياته إنه هذا المكان بالضبط النقطة اللي هو متمكن فيها، وإذا بالله سبحانه وتعالى سبحانه جل شأنه يأتيه من حيث لا يعلم. نقطة قوته هي نقطة هلاكه، النقطة اللي يهيأ له فيها أنه سينتصر هي بؤرة هلاكه. شيء عجيب.
وأملي لهم إن كيدي متين. وكيد الله سبحانه وتعالى وقد ذكر في القرآن بما يليق بجلاله، إنما يدبر سبحانه وتعالى، متين قوي شديد على حين غفلة وبدون سابق إنذار. طيب يبقى السؤال، هو لماذا كل هذا؟ لماذا استدراج وإملاء وكيد؟ لأجل أي شيء؟ ليثبت الذين آمنوا ويمحص الذين آمنوا ويزداد الذين آمنوا إيمانا وتستيقن قلوبهم بهذا القرآن الذي يرونه وما مع أعينهم ويرون الواقع الذي يعيشون فيه. هاي حقائق. إذن ما يتخيله أو يجادل به بعض المسلمين من ضعاف النفوس اليوم لما يقول لك شوف الظالم، لماذا ربي سبحانه وتعالى يمد له ويعطيه؟ ربك سبحانه وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ثم إن الله عز وجل له قوانين، له سنن نافذة في الكون، وهذه السنن بينها في القرآن. اقرأ القرآن حتى تفهم. فأنت إذا لم تقرأ القرآن لن تفهم الواقع. أنت إذا لم تقرأ القرآن لن تفهم الواقع، ستتخبط. ولذلك القرآن وصف هؤلاء قال خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة كما عاشوا في الدنيا، أبصارهم خاشعة لم تغذ بنور آيات الكتاب العظيم، عاشوا في ذلة وإن كانوا يظنون أنهم أعزاء. وإلا بالله عليك قل لي أي نوع من أنواع العزة حين تخضع لهذا وذاك، وهذا يحركك يمينا وذاك يحركك شمالا وكأنك لعبة في أيدي البشر؟ أي نوع من أنواع العزة هذه؟ المؤمن من أين تأتيه العزة؟ لا يحركه إلا الله سبحانه وتعالى، إلا كتاب الله عز وجل. عزيز ولو كان فقيرا متواضعا في إمكانياته، لأن عزته تنبع من هذا الإيمان، من هذا اليقين بالله سبحانه وتعالى، من هذا اليقين بأنه وأملي لهم إن كيدي متين. تلك العزة التي جعلت القرآن العظيم يؤكد حقيقة غابت عن كثير من الدعاة اليوم. قال أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. ليكون أنت يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم استنكار الخطاب أسلوب رائع يحرك النفوس، ليكون أنت تطلب منهم أجر، فهم من مغرم مثقلون، تثاقلوا من كثرة الديون اللي أنت تغرمهم نتيجة لتلك الدعوة. الآية واضحة وصريحة وبيان وتأكيد لكل الدعاء: إياك أن تباع وتشترى. من صرت تنباع وتنشري انتهت دعوتك، ما عاد لك رسالة. من صار فيه بيع وشراء انتهيت، فلا تنباع ولا تنشرى. يوم اللي تمسك هذا القرآن العظيم وتتكلم عن آياته العظيمة، إياك أن تطلب من الناس أجرا قليلا أو كثيرا. بعض الناس قد يسأل ما قالوا الفقهاء اللي يعلم الناس القرآن هل يجوز أن يأخذ الأجرة أو ما يأخذ الأجرة؟ الوضع مختلف مع التحفظ الشديد أيضا بين قوسين، لأنه الإنسان يعرف نفسه. في أشياء من تصير مهن تفقد مقصدها وقيمتها وغايتها. ولذلك العلماء الكبار من السلف كانوا يحرصون أشد الحرص على أن يكون إلى مصدر رزق يشتغل فيه، اللي يبيع أقمشة، اللي يبيع يرعى بالغنم، اللي يفعل ما يشاء. ولكن لما تأتي عند التعليم القرآن والدين ما يأخذ من الناس شيئا. لماذا؟ حتى يبقى طول عمره حرا عزيزا، كلمته لا تباع ولا تشترى. من صار فيها بيع وشراء ومساومات، الكلمات أصبحت جوفاء. وأنت ثم أنت حين تتعامل في خدمة هذا الكتاب أنت أصبحت أجيرا عند من؟
عند الذي علمك ويعلمك وتحدث الناس عن آياته، فأي أجر راح تقبل من الناس؟ أنا لا أتكلم هنا عن أجرة تعليم القرآن أو ما شابه، ولكن مع بين قوسين التحفظ على القضية. بمعنى آخر، راجع نفسك، راجع حياتك، راجع أسلوب حياتك، لأن الأجر حين تتقاضاه من الله سبحانه وتعالى أعلم أن خزائن الله لا تنفذ. فماذا تفعل بخزائن البشر؟ القرآن كتاب يعلمك العزة، يعلمك الحرية، يعلمك أن تبقى أمير الكلمة التي شرفك الله بأن تقولها، أن تبقى أجيرا عنده وليس أجيرا عند خلقه. فرق كبير بين أن تكون أجيرا عند الله وبين أن تكون أجيرا عند كائن من يكون من البشر. لما تصير أجير عند الله لن تخضع إلا لأمره ولن تتلقى الأوامر إلا منه، ولكن حين تكون أجيرا عند أحد من البشر ستخاف يوما وستخشى أن يغضب يوما وتبحث عن رضاه يوما آخر، فماذا بقي لك من الإيمان بالله سبحانه؟ فلما تشتغل بالقرآن لا تصبح أجيرا عند أحد. قال أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. شوفوا القرآن كيف يستعمل الأساليب، أسلوب غير مباشر، ويريد هنا أن يبين واحدة من الأشياء، إنه أنت يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كم قضى من حياته وهو يضحي لأجل هذا الدين؟ كم قضى؟ نحن لو نريد أن نقيم، لو فرضنا نريد أن نقيم الأجرة على ما فعله وقدمه عليه الصلاة والسلام، تقيم بماذا؟ تقيم بماذا؟ بعدد الناس اللي دخلوا في رحاب الإسلام وشهدوا أن لا إله إلا الله إلى أن تقوم الساعة، ولا بعدد اللي يركعون، ولا بعدد اللي يسجدون، ولا بعدد اللي يسبحون؟ وما قيمة أجر؟ لأن قريش في البداية كما نعلم في نفس الفترة جاءت إليه تساوم: يا محمد تريد مالا؟ جمعنا لك من أموالنا حتى أصبحت أكثرنا مالا. ما فاهمين، ما مدركين، كل شيء يقاس بالمادة. علاقتك مع القرآن لا تقاس بأموال ولا بدنيا ولا بشيء، تقاس بأي شيء، بذلك العقد والعهد الذي بينك وبين الله سبحانه. كلما خدمت هذا القرآن من قلبك كلما فتح الله لك من الخير ما لا يعلمه إلا هو. قال أم عندهم الغيب فهم يكتبون. كل استنكار جاء إلى قضية أخرى: أم أن هؤلاء الناس عندهم الغيب وتدبروا سورة القلم، قلم ويسطرون وكتب ويدرسون والآن يكتبون، وهي من أوائل السور التي نزلت في مكة، حتى لا يقال أن هذا الدين ليس دين تعليم. هذا الدين وهذه السورة من بدايات ما نزل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والقرآن يحدثنا في السورة يدرسون ويسطرون ويكتبون ويقرؤون. قال أم عندهم الغيب فهم يكتبون. طلعوا على الغيب. وماذا في الغيب؟ القرآن في سورة القلم تحديدا حدثنا كثيرا عن الغيب، لأنه وقت نزول هذه السورة، وقت نزول القرآن في ذلك الوقت، كانت قريش قد أحاطت وضيقت الخناق على نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم. يعني لو يجي أحد ويقول له ويقول للمؤمنين القلة آنذاك، البلال وهؤلاء الذين عذبوا في سبيل الدعوة، ستفتح الدنيا والعالم وسيصل صوت الأذان للعالم كله، صعب جدا أنه يتوقعوا أو يتخيلوا. ما اطلعوا على الغيب. لو اطلعوا على الغيب، ولذلك قال
أم عندهم الغيب فهم يكتبون. ليكون شايفين الغيب، ماذا سيرون لو رأوا الغيب؟ سيروا. ونحن اليوم ماذا سنرى لو رأينا ولا تصورنا؟ لا رأينا عزة هذا القرآن، ولا رأينا أن هذا القرآن العظيم اللي اليوم عدد كبير من المسلمين هجروه وتركوه في حياتهم وواقعهم، بل وحتى في يومهم ليلهم ونهارهم، وضيقوا عليه الخناق في سلوكياتهم وأعمالهم، سيجدون أن هذا الحديث وهذا القرآن سيظهره الله على الدين كله، وسيصل صوته إلى آخر مكان في الدنيا، وسينتشر وسيرتفع، وسيرفع الله سبحانه وتعالى هذه الآيات العظيمة، وسيصدق بها من يكذب بها اليوم. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. ثم انتقلت الآية العظيمة للخطاب مباشرة لنبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. ما المطلوب منك؟ اصبر. هذا الدين يحتاج لصبر، هذا القرآن والتعامل مع القرآن يحتاج لصبر. اصبر. نحن في كثير من الأحيان ينقصنا الصبر، ننظر إلى أبجديات الحياة وأحداث الحياة فنكبل ونقيد ونصبح أسرى للحظة التي نعيش فيها. لا تكن أسيرا للحظة. اصبر. اصبر لأي شيء، فاصبر لحكم ربك. تدبروا معي، في فرق بين أن تصبر لحكم البشر وبين أن تصبر لحكم ربك. هو لما قال في الآيات الأول قال أفنجعل المسلمين كالمجرمين، قلنا أن المسلم إنسان أسلم قيادة حياته لحكم الله عز وجل، فحين يصبر لحكم من؟ لحكم ربك. أنت لا تصبر لحكم البشر، اصبر لحكم ربك. ماذا يحكم فيك الله عز وجل؟ الله سبحانه وتعالى يحكم أن المطلوب منك، سواء كنت نبيا أو داعية أو تريد أن تنشر الخير بين الناس، إنك تستمر على ما أنت فيه ولو بقيت وحيدا. ليس هناك من يؤيدك ولا من يقف بجانبك. اصبر لحكم ربك. وتدبروا في الكلمة، قال ربك. هذا الحكم الذي يجري في الكون وفي نفسك وفي خلقك من أين جاء؟ من ربك. والرب هو الذي يربي سبحانه وتعالى أحيانا بالشدة، ويربي بالبلاء، ويربي بالمنع، ويربي بالمرض، ويربي بالقهر، ويربي بكل شيء. رب، اصبر لحكم ربك. كيفما يكون حكم الله فيك فاصبر لأقداره سبحانه وتعالى ولأحكامه الشرعية، لأن الحكم حكم بالقضاء والقدر، وحكم كذلك الأحكام الشرعية المختلفة. اصبر لحكم ربك في كل شيء في حياتك. لذلك صاحب الحق، صاحب القرآن، دواؤه الصبر، علاجه الصبر. لا يمكن أن يعيش بدون صبر. قال فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. تدبروا القرآن العظيم، لا يجامل أحدا ولا يحابي أحدا ولو كان نبيا، ما في. ولا تكن كصاحب الحوت. صاحب الحوت هو منو؟ صاحب الحوت نبي، هو نبي من الأنبياء، والقرآن العظيم يخاطب نبينا الكريم ويقول له فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. يا الله، إذا كان الأنبياء حين يقع ويصدر منهم مثل هذا القرآن هكذا يخاطبهم ويحدثنا عنهم، فكيف نحن البشر؟ فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. ماذا فعل صاحب الحوت؟ قال إذ نادى وهو مكظوم.
كظمه وضايقه انفضاض القوم من حوله. يونس عليه السلام نبي من الأنبياء، دعا قومه والقوم ما استجابوا، فاشتاط غضبا وضيقا وانزعاجا منهم. وكان النبي يونس عليه السلام كما يقال غسل يديه منهم، قال هؤلاء لا فائدة منهم. فالقرآن العظيم قال فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. 13 عاما ونبينا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم يدعوهم في مكة، وما آمن معه إلا قليل، والقرآن يقول له ولا تكن كصاحب الحوت، اصبر. فيا صاحب الحق اصبر، أنت مأجور على أي شيء، ليس على عدد من يتبعك ويسير خلفك ويؤيدك، أجرك محفوظ. اصبر، اسعى، اعمل. لا يمكن أنت أن تزرع اليوم وتحصد غدا، مستحيل. تجهز الأرض وتسقي وتحرث وتعمل وتبذر وتضع وتداري إلى أن يأتي الوقت المحدد. وكذلك النفوس، نفوس البشر، أنت حين تتعامل القرآن أين يكون؟ مع الناس، مع البشر، مع الواقع. والواقع ليس كما تتمناه أنت أو تصفه، تريده واقعا ورديا لا فساد فيه، ولا لابد من التدافع بين الحق والباطل. مشكلة حقيقية في واقعنا اليوم أن أصحاب الحق وأهل الحق والعدل والقرآن قليلين الصبر، بينما أنت تأتي على كثير أو عدد من أهل الباطل ترى يصبر على باطله ويتأنى في باطله وينفق الجهد والمال والوقت لأجل الباطل الذي يؤمن به وهو باطل. وأحيانا كثيرة لا ترى من أهل الحق ذاك الصبر، وإنما سرعان ما تريد النفس أن ترى ثمار ذلك الصبر. فالقرآن أعطاني في سورة القلم نموذج يونس عليه السلام، دعا قومه لم يؤمنوا، انتهى، أراد أن وتركهم فعلا، تركهم وخرج. والقرآن قال لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. هذا نموذج يونس عليه السلام، نموذج من الأنبياء من أصحاب الحق والدعوة والرسالة، ما صبر على قومه. والقرآن يقول ويأمر نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام ولا تكن كصاحب الحوت، اصبر وتحمل أعباء هذه الدعوة. هذا الصبر وهذه الآيات العظيمة اللي حقيقة تحتاج أن نقف عندها طويلا، القرآن العظيم يعلمنا فيها من جملة ما يعلمنا الصبر على الدعوة، الصبر على تعليم الحق، الصبر على تعليم القرآن. فاصبر لحكم ربك. وحكم ربك هو ليس فقط في الأوامر والنواهي، ولكن حكم ربك سبحانه وتعالى الماضي في الخلق. ربي سبحانه وتعالى كما ذكر في الآيات التي قبلها الصلة واضحة، قال سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. فعليك أن تتعلم أن هناك سنة من السنن، سنة الاستدراج. فلا تتساءل حين ترى أن الظالمين لا يصرعون، ولا ترى مصارع الظالمين، وإنما ترى تخبطهم في الأرض يمينا وشمالا، وزيادة لهم وإملاء وإمدادا بالنعم والقوة. لا قانون من القوانين، تحتاج صبر لو ما تحتاج، قال فاصبر لحكم ربك. هذه حقيقة من الحقائق. وتراهم على فسادهم وإفسادهم وتبذيرهم
ربي سبحانه وتعالى يمد لهم مدا، ويقول في آيات أخرى ولا تعجل عليهم. ما المفروض تعجل؟ لماذا هذه السنة أو هذا القانون؟ الدنيا كلها دار ابتلاء، عامل الوقت فيها مهم جدا. واحدة من الحكم، حكم كثيرة، ولكن واحدة منها أن الله سبحانه وتعالى حين يعطي هذا الإمهال والإمداد والإملاء للإنسان لعله يرجع، لعله يتضرع، حتى الظالم يعطيه فرصة بعد فرصة، ويعطي لأهل الحق كذلك فرصة لأجل أي شيء، لمواجهة ذلك الباطل. ولذلك المواجهة بين نبينا صلى الله عليه وآله وسلم وكفار قريش استمرت العمر كله. يعني لو على وجه الحقيقة أردنا أن ننظر كم سنة استمر النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مواجهته إلى حد فتح مكة، وما انتهت القضية عند فتح مكة، يعني تقريبا كل عمر الدعوة، لأن هي عمر الدعوة كله ما يجي له 23-24 سنة، قريب 20 سنة هو في هذه المواجهة بدون تأفف، بصبر، بتحمل، بإدراك لسنة الله الماضية، إنه أنت المطلوب منك العمل، والمطلوب منك أن تقوم بدورك، والمطلوب منك أن تعلم وأن تصبر، ولكن ليس المطلوب منك أن تحدد لا مواعيد العقاب ولا مواعيد إنزال العقوبة ولا مواعيد الجزاء ولا كيفية الجزاء، لأن ما حدث كما سنأتي عليه في المرة القادمة إن شاء الله في قصة يونس عليه السلام فيها عبر، فيها دروس لأنموذج يريد أن يتعامل مع الأحداث ومع الناس وفق تصوراته هو، بينما أنت المفروض أن تخضع لهذا القرآن العظيم لكل ما جاء فيه. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. المؤمن كذلك في هذه الآيات وهو يقرأ أواخر هذه السورة العظيمة يرى سورة مليئة بالمشاعر الإنسانية المختلفة. القرآن بيعبر عن كلمات ويستعمل مفردات وكلمات حتى في التعبير عن حالة يونس عليه السلام النفسية، مكظوم من الغيظ، من الحمق، من رؤية الظالمين وهم يرتقون ويرتفعون في ظلمهم، ورؤية الحق على ما هو حق دون أن يجد له من ينصره. وكان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم يمر بهذا، هم على الحق ولكن مع ذلك كانوا يعذبون وهم على الحق، وأهل الباطل هم على باطل يعذبون أهل الحق. إذن هي المشاعر الإنسانية التي ينقلها لي القرآن ويصفها بدقة لأجل أن تبقى القيمة الحقيقية لما يقوم به الإنسان، قيمة الاتصال بهذا القرآن العظيم والسير على منهجه وهداه.